قصة واحدة، بانه ليش ماكو بيان رسمي من الاعمار والتنمية يؤكد تنازل السيد السوداني للماك؟ تدري ليش؟ هي سالتك هذا السؤال؟ نعم. لانه بارحه واليوم سمعنا معلومات وقريبه ومصادر يقولون يا اخوان ترى هذا مو تنازل، هذا مو قرار، هذا تكتيك من السيد السوداني. استاذ مهنا حبيبي، صاحب القرار السوداني، لا منصور صاحب القرار ولا كتلة الاعمار والتنمية، هو صاحب القرار. حتى الاعمار والتنمية ما عندكم قرار. نعم، لا هو صاحب القرار، هو رئيس كتلة، هو رئيس كتلة، ايه؟ هو الرجل رئيس كتلة ائتلاف الاعمار والتنمية، وهو المرشح الوحيد عندنا. هو قرار له تكتيك؟ لا قرار. هو رجل من قرر، ماكو ايه؟ تكتيك سياسي، ما في تكتيك. هسه خلينا نعتبره تكتيك. زين، بس من رخصتك خلينا نعتبره تكتيك. زين، خلي يمضي الاعمار، خلي يمضي الاطار التنسيقي ويمشي المالكي، احنا ما راح نعترض. السوداني تنازل، ما يتراجع عن كلام بعد. اذا هاي الكتل او الاطار التنسيقي او بعض الشخصيات تعتبره تكتيكي، خلي يمشون للمالك، واحنا داعمين للمالك وما عندنا اي مانع عن المالك. تنازلكم كان مشروط؟ هاي المشروط ما ادري، ما كنت وياهم، ما تدري السيد السوداني. قصدي سمعنا هم مصادر تقول بانه هذا التنازل مشروط بعدم فتح الملفات على حكومة السوداني او كذا. ما اعتقد، ماكو اي شروط، ماكو شروط. تمام. فالقرار هو للسيد السوداني وهو صاحب القرار، ماكو اللي اعتقده ماكو تكتيك، واذا الاطار يعتقد تكتيك خليه يمضي بالسيد. بس هاي الامور طلعوها لان هم ماكو نيه صادقة داخل الاطار لدعم ايضا السيد المالكي. هاي حسب المعلومات اللي توصلنا، واذا اكو دعم للسيد المالكي. ليش ما عندكم الاعمار والتنمية ما عندكم ثقة بالاطار؟ مو ماكو ثقة، جاي تطلع معلومات تتسرب الان حتى بالقنوات. جاي تتسرب، ماكو شيء نظام. صحيح، ماكو شيء نظام. صحيح. الان لو اكو فعلا جدية عند الاطار، اليوم عقدوا اجتماع او انتم صيروا جديين واعلنوا بيان رسمي. نعم، ماكو، ما يحتاج بيان. ثلاث اطراف، ما يحتاج بيان. ثلاث اطراف من الاعمار والتنمية، واحد يقول بارحه واحد طلع رفض، والثاني قال لا هو مو تنازل وانما هو دعم، وحضرتك يقول تنازل. بس احنا بما نصدق؟ نصدق بالسوداني. هو السوداني ايش قال؟ الشخص تنازل للسيد المالكي برئاسة وين غير يعطينا بيان شفويا؟ اتفقوا، لا يعني اتفقوا وبلغوا الاطار، بلغوا الاطار، قالوا له السوداني انا تنازلت للسيد المالكي وما عندي مانع للانسداد السياسي، لمصلحة العراق، الامور كثيرة. تمام، صارت الامور كثيرة. فتنازل الرجل. تمام، هسه ماكو تنازل احمر وابيض، هو تنازل الرجل، هو صاحب القرار.